الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وبعد. يا أخوان، يقول سيدنا وحبيبنا محمد: سبحان الله، الحمد لله، ولا إله إلا الله، خيرا مما طلعت عليه الشمس. سبحان الله، ما معنى سبحان الله؟ سبحان الله هو تنزيه الله من كل نقص ومن كل عيب ومن كل تقصير، فالله سبحانه وتعالى كامل، فعندما تسبح الله سبحانه وتعالى تنزه الله. والله سبحانه وتعالى لا يريد تسبيحي ولا تسبيحك، ولكن نحن نريد من الله سبحانه وتعالى أن ينزهنا ويطهرنا. ففائدة التسبيح إنك إذا سبحت الله ونزهت الله نزهك الله. هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ فالله سبحانه وتعالى كريم. أمن الله سبحانه وتعالى بالإكثار من التسبيح، وحبيب عليه الصلاة والسلام يقول: سبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن آناء الليل فسبحه وإدبار السجود. يأمرنا الله سبحانه بالإكثار من الاستغفار حتى نتطهر، لأن الإنسان في عرضة للتلوث القلبي. أيوة، سبحان الله، الحمد لله. ما معنى الحمد لله؟ هو الثناء لله سبحانه وتعالى باللسان، تقول الحمد لله بلسانك، وكذلك حمد بالجوارح، تحمدها بجارحتك أي بيدك، تحمد الله سبحانه وتعالى باليد، أي لا تستخدم هذه اليد إلا في طاعة الله سبحانه وتعالى. عينك لا تستخدمها إلا في طاعة الله سبحانه وتعالى. مثلا معك سيارتك، كيف تشكر الله سبحانه وتعالى؟ أي تساعد الناس بها، وهكذا. هذا الحمد، سبحان الله والحمد لله. هذا الحمد هو الحمد، الشكر هو. قال الله سبحانه وتعالى: وقليلا من عبادي الشكور. الحمد هو الثناء والشكر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. لا إله إلا الله هذا كلمة عظيمة، لها درجات ما لها نهاية، ولا يعرفونها للعارفين بالله، ولكن نتكلم احنا على بعض معانيها. لا إله إلا الله. ما معنى لا إله إلا الله؟ لا إله إلا الله لا معبود بحق في الوجود إلا الله، بس لها معنى ثاني، أي لا إله إلا الله في يدك. إذا استخدمت يدك في معصية الله فأنت أشركت مع الله. لا إله إلا الله في عينك، إذا نظرت بها إلى معصية فأنت أشركت بها مع الله، كفرت بهذه النعمة، جحدت بهذه النعمة. لا إله إلا الله في كل شيء. ومعنى لا إله إلا الله، لا شيء في الكون يمشي ولا يتحرك إلا بالله. الله سبحانه وتعالى أمامه وخلفه، هو الذي يحركه، هو الذي يمده بالقوة. لا إله إلا الله والله أكبر. في تكبير، هي فرض من فرض في الصلاة. الله أكبر، تكبيرة الإحرام فرض، من تركها بطل الصلاة. الله أكبر، ما معنى الله أكبر؟ الله أكبر تدخل في الصلاة تقول الله أكبر، ليش؟ أي من الشيطان اللي بيجي بيوسوس لي في الصلاة، أكبر منه لأنه بيصرفها عني. الله أكبر من الهم لأنه بيبعدها عني. الله أكبر من الدين لأنه بيقضي ديني. الله أكبر من الجنة لأنه بيدخلني الجنة. الله أكبر من النار لأنه بيبعدني النار. الله أكبر، تكثر من الله أكبر حتى توصلك إلى الله. والله أكبر توصل الإنسان إلى الله وتمهد له الطريق أمام الله سبحانه وتعالى. فالذي يكثر من الله أكبر الله أكبر الله أكبر تضمحل أمامه، تتمهد أمامه الطرقات وتقرب له المسافات. فعلينا من الإكثار من سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. وكل واحدة لها طعم. سبحان الله لها طعم، والحمد لله لها طعم، ولا إله إلا الله لها طعم، والله أكبر لها طعم. فمثل الفواكه لها طعم، ومثل اللحومات لها طعم، فسبحان الله لها طعم، ولا إله إلا الله لها طعم، والله أكبر لها طعم. ومن ذاق عرف، ومن عرف اغترف. والصلاة والسلام على أصلي وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. العفو منكم.